ازيكم يا صحابي، عاملين ايه؟ انا جاي النهاردة وجايب معايا لعبة البازل. يلا بينا نشوف انا هعرف اركب البازل ولا لأ. هي دي لعبة البازل، عبارة عن الحيوانات بتاعتنا. تعالوا شوفوا انا هعمل ايه. يلا فضيها. هي بالشكل ده زي ما انتوا شايفين فضيناها. يا ترى اختار انهي حيوان احطه مكانه؟ الحصان. يلا بينا نشوف هعرف احطه ازاي. إيه... هنا. الله الله الله، شطور يا فرج، شطور يا كرمت، شطور شطور. هي شطور شطور. تعالوا نشوف احط انهي حيوان تاني. الارنب. يلا تعالوا نشوف هحطه ازاي. الارنب فين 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 فين؟ اهو. اوه، شطور يا كرمت، شطور يا فروج. هي شطور شطور. يلا نشوف هحط انهي حيوان تاني. الخروف. احطه هنا. اوه اوه، شطور يا كرمت، شطور يا فروج. يلا بينا نشوف هحط انهي حيوان تاني. الوزة. يلا نشوف هركبها ازاي. شطور يا كرمت، شطور يا فروج. بينا نشوف هختار انهي حيوان تاني. يا ترى ايه؟ الكلب، الدوج. يلا نشوف هركبه ازاي. الدوج فين؟ الكلب فين؟ وقع. الله الله. شطور يا كرمت، شطور يا فروج. اختار انهي حيوان تاني. البطة. يلا بينا نشوف هركبها ازاي. ايه، شطور يا كرمت، شطور يا فروج. بينا نشوف هختار انهي حيوان تاني. الديك. يلا بينا نشوف هركبه ازاي. ركب. هي شطور يا كرمت، شطور يا فروج.
يلا بينا نشوف هختار انهي حيوان تاني. البقرة الكاو. يلا بينا نشوف هركبها ازاي. دن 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 دن. ايه ركبت. شطور يا كرمت، شطور يا فروز. هي وبكده حلقتنا تكون خلصت النهاردة، وانا عرفت اركب البازل كله. تابعوني في كل الالعاب اللي هلعبها يا صحابي. كان معاكم النهاردة الضفدع كرمت حبيبكم.